السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىوكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم كما كتشوفوا معنا حنايا في الجبل في العروبيه. نوريكم كيفاش كيدوز النهار ديالنا. كما كتشوفوا معنا الطبيعه والخضوره. ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين ديالنا، ونهار ان شاء الله يكون زوين. تابعوا معنا.
السلام.